بانكيك ساهل وفيسع يحضر، بيضة واحدة يجيه هشوش وبنين، تحضروه لل goûter والا للفطور. في صحفة نكسر عظمة متوسطة، نزيد عليها مغرفة كبيرة سكر، رشة ملح، ونزيد sachet فانيليا، نخلطهم مع بعضهم بالقدا. كاس حليب، الكاس اللي استعملته يهز 120 مليلتر، نزيد مغرفة صغيرة خل، تنجموا ما تحطوش، نخلطهم ونزيد كيس وربع فرينة، مغرفة صغيرة خميرة حلويات ونخلط. واخر شيء نزيد ربع كاس زبدة ذايبه، والا تنجموا تستعملوا زيت. نخلط وهكا يكون عندي الخليط حاضر من غير ما نخليه يرتاح. سخنت ال crêpière، تنجموا تستعملوا مقلة ما تلصقش، ونبدا نحضر في كعيبات البانكيك. عملتهم صغار، تنجموا تعملوهم كبار. وقت اللي نشوفوا ثقوب على الكعبة وتحمار من لوطة نطيبها على الجهة الثانية. نكملهم الكل بنفس الطريقة، وهكا يكون عندنا البانكيك حاضر، يجيه هشوش بنين يعمل الكيف. تنجموا تزينوه باللي عندكم، زينته بالشوكولاتة وال banane. ان شاء الله عجبتكم ال recette وصحة وبالشفاء.